السلام عليكم. الفرق بين نساء السنة ونساء الشيعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من الصالقة، وهي التي ترفع صوتها عند مصيبة. ولعن النبي صلى الله عليه وسلم النائحة، وقال صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. هنا عند نساء المسلمين. عند الشيعة المرأة تخرج في عاشوراء وتأخذ الرمال وتضعها على رأسها وتجري وتضرب على رأسها ويجتمعون هكذا كالقطيع، ونعوذ بالله من هذا الخذلان الذي سترونه الآن. وهذا هو يفعلون هذا لماذا؟ حزنا على الحسين الشهيد السعيد الذي هو في الجنة الآن. يفعلون هذا على الحسين الذي هو في الجنة.